لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كلامنا في الجهة الرابعة، ونشير في البداية إلى مجموعة من النكات. النكتة الأولى: المفاهيم التي تتصور في الذهن على 3 أنواع. النوع الأول أن تكون قابلة للوجود بالوجود الخارجي الحقيقي فقط وفقط، وغير قابلة للوجود بالوجود الإنشائي. تقبل الوجود الحقيقي ولا تقبل الوجود الإنشائي، كما في الأعراض والجواهر، فإنها توجد بالوجود الحقيقي ولا توجد بالوجود الإنشائي، لأن الوجود الإنشائي معناه إيجاد المعنى باللفظ، والجوهر والعراض لا يمكن أن يوجد باللفظ. نعم، يمكن أن نتصوره ذهنا، ولكن هذا خارج عن محل كلامنا. نحن نتكلم عن الوجود الإنشائي باللفظ، هو لا يقبل الوجود الإنشائي باللفظ. النوع الثاني: ما يقبل الوجود الإنشائي فقط، ولا يقبل وليس له قابلية للوجود بالوجود الحقيقي الخارجي، كما في الاعتبارات العقلائية كالملكية والزوجية، فإنها توجد بالوجود الإنشائي ولا توجد بالوجود الحقيقي. أمور اعتبارية لا يوجد لها وجود حقيقي، يعني لا يوجد مصداق للملكية يمشي أو مصداق للزوجية يمشي، نفس الزوجية أو نفس الملكية. أو كان من الأمور الاعتبارية الشرعية كالوجوب والحرمة وغير ذلك، فإن الوجوب يوجد بالوجود الإنشائي كقوله تعالى أقيموا الصلاة، ولكن الوجوب لا يوجد بالوجود الحقيقي، إذ لا يوجد لدينا مصداق حقيقي خارجي للوجوب. هذا النوع الثاني. النوع الثالث: ما له قابلية الوجود بكلا النوعين، يعني الوجود الحقيقي الخارجي والوجود الإنشائي، كالطلب، فإن الطلب له مصداق حقيقي وله مصداق إنشائي، والإرادة لها مصداق حقيقي ولها مصداق إنشائي، فيقبل الوجود بالوجود الحقيقي ويقبل الوجود بالوجود الإنشائي. هاي النقطة الأولى. خلاصتها 3 أنواع عندنا: ما يقبل الوجود الخارجي دون الوجود الإنشائي كالجواهر والأعراض، ما يقبل الوجود الإنشائي دون الوجود الحقيقي كشنو؟ كالاعتبارات العقلائية الزوجية والملكية، والاعتبارات الشرعية كالوجوب والحرمة. ما يقبلهما معا
كالطلب والإرادة والتمني والترجي وغيرها. النقطة الثانية: الطلب على نوعين، ينقسم إلى طلب حقيقي وإلى طلب إنشائي. ما هو الفرق بينهما؟ أما الطلب الحقيقي فهو صفة من الصفات القائمة في النفس، صفة من الصفات القائمة في النفس، حالها حال الصفات الأخرى القائمة في النفس كالعلم والشجاعة والكرم وغير ذلك. وكما درستم النفس لها وجود خارجي أو ليس لها وجود خارجي؟ النفس لها وجود خارجي. غاية الأمر ليس وجودا ماديا، وإنما توجد بوجود مجرد عن المادة. فإذا كانت النفس موجودة خارجا بوجود مجرد، فهكذا صفاتها القائمة بها كالطلب والإرادة والكرم والشجاعة، فإنها ستكون موجودة بالوجود الخارجي، لكن يا وجود الوجود المجرد، فلها مصداق حقيقي. ولذا يسمى هذا النوع من الطلب بالطلب الحقيقي. إذن ما هو الطلب الحقيقي؟ هو الطلب القائم في النفس وصفة للنفس، وبما أن النفس لها وجود خارجي مجرد، فالطلب له وجود خارجي مجرد. أما الطلب الإنشائي وهو ما ينشئه العالي لأي سبب من الأسباب أو بأي طريقة كانت. هذا إبرازه وإظهاره بهذه الطريقة، كما لو قال أريد منك الماء، أو أطلب منك أن تصلي، أو أطلب منك أن تفعل كذا، أو صلي، اللي هو طلب إنشائي، سواء كان واقعا يريده حقيقة أو كان واقعا شنو لا يريده حقيقة. المهم ننظر إلى عالم الإثبات والثبوت. ننظر إلى عالم الإثبات، هو أبرز في كلامه طلبا، أنشأ في كلامه طلبا، هذا يسمى طلب إنشائي، سواء كان في سريرة نفسه هو يطلب هذا الشيء أو لا يطلب. يعني لا ننظر إلى سريرته، وإنما ننظر إلى ما أبرزه. إذن الطلب الحقيقي هو الطلب المستكن في النفس والسريرة، اللي تقدر تعبر عنه يا عالم ثبوت. والطلب الإنشائي إبراز الطلب، هذا سواء كان مرادا واقعا أو ليس مرادا واقعا. ومن هنا يتبين لك أن النسبة المنطقية بين الطلب الحقيقي والطلب الإنشائي هي العموم والخصوص من وجه، لأنه تارة يوجد لدينا طلب حقيقي ولكن لا يوجد طلب إنشائي. شنو مثال انت ضرب للمثال. طلب حقيقي لكن لا يوجد طلب إنشائي، كما لو كان المولى يريد ويطلب هذا الفعل من العبد في نفسه، يطلب ويريد ذلك، ولكنه لن يطلب منه باللفظ،
لم يبرز هذا الطلب بالألفاظ، يعني هو أراد منه الماء لكن لم يقل له شنو؟ أعطني ماء. فالإرادة الباطنية والطلب الباطني موجود، ولكنه أنشأ الطلب باللفظ أو لم ينشئه؟ لم ينشئه. فهنا طلب حقيقي دون الطلب الإنشاء. وتارة بالعكس، يعني شنو بالعكس؟ يوجد طلب إنشائي ولكن لا يوجد طلب حقيقي، كما في موارد الأوامر الامتحانية. الأمر الامتحاني يعني الله سبحانه وتعالى حينما أمر إبراهيم قال اذبح ولدك، اذبح إسماعيل، هذا أمر حقيقي لو لا امتحاني؟ هذا امتحاني، أراد أن يختبر طاعته. زين، هنا قال له اذبح ولدك أو لم يقل؟ إذن يوجد طلب إنشائي، لكنه ثبوتا حقيقة يريد ذلك أو لا يريد الذبح؟ لا يريد الذبح. إذن نفسه تطلب الذبح؟ لا، وإنما فقط أبرزه لفظا. فالأوامر الامتحانية هي طلب إنشائي لفظي، ولكنه في النفس لا توجد طلب لهذا الشيء. فهنا يوجد طلب إنشائي ولا يوجد طلب حقيقي. وهكذا في التعجيز، الأوامر التعجيزية، يعني قلنا طر في السماء، أو في أي مورد آخر من التحدي فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداء. هاي الأوامر التعجيزية هي إنشاء للطلب أو ليست إنشاء؟ ألفاظ إنشاء، لكن واقعا هذا الشيء مطلوب أو ليس مطلوبا؟ ليس مطلوبا. لذلك طلب إنشائي ولكن ليس طلبا حقيقيا. وتارة ثالثة، هاي مادة الاجتماع، وتارة ثالثة يوجد طلب حقيقي وطلب إنشائي. كما لو أراد المولى من عبده الصلاة، من أراد باطنا الصلاة، إذن هذا شنو طلب حقيقي. ثم أمره وقال له أقم الصلاة، فصار شنو عندنا؟ طلب إنشائي. إذن يوجد طلب حقيقي وطلب إنشائي. فالنسبة بينهما عموم وخصوص من هيا نكتة بيننا. النكتة الثالثة، للتفرقة بين الطلب الإنشائي والطلب الحقيقي ذكر المصنف قدس سره مصطلح الحمل الشائع الصناعي. ولتوضيح المطلب نقول حمل الشيء على نفسه، كقولنا الإنسان إنسان، هذا حمل ذاتي أولا. أما حمل الشيء على مصداقه، حمل الكل على المصداق أو حمل المفهوم على المصداق، فهذا حمل شائع صناعي. ولكن النكتة التي لا بد أن يلتفت إليها هي أن المصداق على أنواع ثلاثة: مصداق مفهومي، ومصداق يعني مصداق ذهني، ومصداق خارجي حقيقي، ومصداق خارجي إنشائي. فالمصداق كم نوع؟ ثلاث: مصداق ذهني، ومصداق خارجي حقيقي، ومصداق خارجي إنشائي. قالوا مشهور الحكماء والمناطق قالوا استعمال المفهوم وإرادة مصداقه، سواء كان المصداق الذهني
أو المصداق الخارجي أو المصداق الإنشائي، جميع ذلك يسمى بالحمل الشائع الصناعي. إذن في الحمل الشائع الصناعي لا نفرق بين أنواع المصادق، المهم هو إرادة المصداق، أما أي مصداق ما يجوز. ولكن صدر المتألهين وتبعه على ذلك المحقق السبزواري قدس سرهما ذهب إلى أن الحمل الشائع لا يصدق ولا يتحقق إلا إذا كان المصداق مصداقا حقيقيا. أما لو كان المصداق مصداقا ذهنيا كقولنا الإنسان الذهني إنسان، أو زيد الذهني إنسان، أو كان مصداقا إنشائيا كقولنا الملكية الإنشائية ملكية، أو البيع الإنشائي يفيد الملكية أو ملكية، هذا المصداق الذهني والمصداق الإنشائي الحمل فيه لا يسمى حملا شائعا صناعيا. إذن مشهور أهل المعقول قالوا الحمل الشائع يصدق مطلقا سواء كان مصداقا ذهنيا أو خارجيا أو إنشائيا، لكن صدر المتألهين والمحقق السبزواري قالوا الحمل الشائع لا يصدق إلا إذا كان المصداق حقيقيا. والمصنف رحمه الله تبع صدر المتألهين في كلامه هنا. يعني شنو؟ الحمل الشائع لا يحصل إلا في المصداق الحقيقي. حينئذ نأتي إلى محل كلامنا، يعني نطبق على ما قلناه قبل قليل. لدينا مفهوم الطلب، ومفهوم الطلب له مصداقان: الطلب الحقيقي والطلب الإنشائي. إذن أيهما مصداق حقيقي؟ الطلب الحقيقي. الطلب الحقيقي الذي هو الصفة الثانية مصداق حقيقي للطلب. أما الطلب الإنشائي فليس مصداقا حقيقيا للطلب، بل هو مصداق إنشائي، هو من اسمه طلب إنشائي. فإذا كان الأمر كذلك، إذا الطلب الحقيقي مصداق حقيقي للطلب والطلب الإنشائي ليس مصداقا حقيقيا، إذن الحمل الشائع يصح بلحاظ ماذا يصح الحمل الشائع؟ بلحاظ الطلب الحقيقي. الطلب الحقيقي بما أنه مصداق حقيقي فيمكن أن نحمل عليه لفظ الطلب بالحمل الشائع الصناعي، فنقول الطلب الحقيقي طلب، فنحمل عليه كلمة الطلب دون قيد أو شرط. لماذا؟ لأنه مصداق حقيقي. أما في الطلب الإنشائي فباعتبار أنه ليس مصداقا حقيقيا فلا يمكن أن نحمل عليه لفظ الطلب حملا شائعا صناعيا دون قيد أو شرط، بل لا بد أن نضيف قيدا. يعني لا نستطيع أن نقول الطلب الإنشائي طلب بالحمل الشائع الصناعي. لماذا؟ لأن الطلب الإنشائي ليس مصداقا حقيقيا للطلب. زين الطلب الإنشائي مصداق حقيقي علما، الطلب الإنشائي مصداق حقيقي. لماذا؟
للطلب الإنشائي نفسه. فلذلك نستطيع أن نقول الطلب الإنشائي طلب إنشائي، إذا لاحظنا المصداقية طبعا. إذن بلحاظ الطلب الحقيقي تحمل عليه كلمة الطلب دون أي قيد أو شرط حملا شائعا صناعيا لأنه مصداق حقيقي. أما بلحاظ الطلب الإنشائي فلا يمكن أن نحمل عليه كلمة الطلب حملا شنو؟ شائعا صناعيا دون قيد، بل لا بد أن نقيد ونقول الطلب الإنشائي طلب إنشائي. لحد الآن بينا 3 نكات، هاي كلها كمقدمات. بعد ما وصل إلى لب المطلب. لب المطلب قبل أن نطبق هذا المقدار خلينا شوية نتعرض إلى لب المطلب. نطرح السؤال التالي: لفظ الأمر الذي هو محل كلامنا هل هو موضوع للطلب الحقيقي أم موضوع للطلب الإنشائي أم موضوع لهما في عرض واحد على نحو الاشتراك اللفظي أو موضوع لهما أي موضوع للجامع بينهما، يعني الاشتراك المعنى. فكم احتمال؟ 4 احتمالات: موضوع للطلب الحقيقي ومجاز في الطلب الإنشائي، موضوع للطلب الإنشائي ومجاز في الطلب الحقيقي، حقيقي في الطلب الحقيقي والطلب الإنشائي، لكن كل منهما يحتاج إلى قرينة لأنه مشترك لفظي. الاحتمال الرابع أنه مشترك معنوي، يعني موضوع للجامع. هذه 4 احتمالات، ولكن ليس كلها لها قائل، وإنما لدينا قولان فقط. القول الأول هو إن لفظ الأمر موضوع للطلب الإنشائي، فهو حقيقة في الطلب الإنشائي وليس حقيقة في الطلب الحقيقي. هذا الرأي الأول. الرأي الثاني يقول لا، لفظ الأمر موضوع لمطلق الطلب سواء كان حقيقيا أو كان إنشائيا. إذا لدينا قولان: القول الأول اختصاص لفظ الأمر بالطلب الإنشائي، القول الثاني لفظ الأمر موضوع للجامع بين الطلب الحقيقي والطلب الإنشائي. زين، ما هو مختار المصنف؟ المصنف قدس سره يختار القول الأول. يعني شنو القول الأول؟ يعني لفظ الأمر موضوع للطلب الإنشائي، ودليله على ذلك هو الظاهر من المتفاهم العرفي. وهذا الدليل ينحل إلى دليلين في الحقيقة. الأول هو التبادر، فإن المتبادر من لفظ الأمر حينما نقول أمر المولى عبده، يعني شنو أمر المولى عبده؟ يعني طلب في نفسه، لا أنشأ الأمر، أنشأ الطلب. الجواب يتبادر أنه أنشأ الطلب. إذن المتبادر من لفظ الأمر هو الطلب الإنشائي، والتبادر علامة الحقيقة. الدليل الثاني صحة السلب عن الطلب الحقيقي. يعني ايش نقدر نقول؟ الطلب الحقيقي اللي هو كصفة نفسية أمر أو ليس أمرا؟ ليس أمرا، ولو كان اللفظ موضوعا له لما صح سلبه عن. إذن الرأي الصحيح هو الرأي الأول. قال الجهة الرابعة في أن الأمر موضوع للطلب الإنشائي. الظاهر من قال الظاهر بدأ ببيان الرأي الأول اللي هو أن الأمر موضوع
للطلب الإنشائي. ومن قوله الظاهر نفهم دليله اللي هو شنو الظاهر؟ يعني متبادر وصحة السلب عن الآخر. الظاهر أن الطلب الذي يكون هو معنى لفظ الأمر ليس هو الطلب الحقيقي بل الطلب الإنشائي. زين الطلب الحقيقي يصدق عليه طلب بالحمل الشائع أو لا؟ يصدق عليه. أن الطلب الذي يكون هو معنى لفظ الأمر ليس هو الطلب الحقيقي. اللي شنو صفة الطلب الحقيقي؟ الذي يكون طلبا بالحمل الشائع الصناعي. لماذا؟ لأنه مصداق حقيقي للطلب، فنقول الطلب الحقيقي طلب دون أي قيد وشرط. ليس هذا هو المراد، ليس هذا هو المعنى الموضوع له اللفظ، وإنما الموضوع له اللفظ، بل الموضوع له لفظ الأمر هو الطلب الإنشائي. اللي شنو هو الطلب الإنشائي؟ شنو ميزته؟ يصح حمله عليه بالحمل الشائع أو لا يصح؟ لا يصح. الذي لا يكون بهذا الحمل يا حمل بالحمل الشائع لا يكون طلبا مطلقا. يعني ما نقدر نقول الطلب الإنشائي طلب، لا، بل يكون بالحمل الشائع طلبا إنشائيا. فنقول الطلب الإنشائي طلب إنشائي، يعني نحمل عليه الطلب مقيدا أو مطلقا. مقيد، بخلاف الطلب الحقيقي يحمل عليه مطلقا. طبعا كل هذه المطالب أصلا ما داعي إلى ذكرها أبدا. هل تصح بالحمل الشائع أو ما صح بالحمل الشائع؟ شنو الطلب مطلبنا؟ هو موضوع للطلب الإنشائي وليس الطلب الحقيقي. طبعا بعدها ما نفرق بين الطلب الإنشائي الذي وضع له لفظ الأمر، هذا الطلب الإنشائي الذي هو مصداق غير حقيقي للطلب، هذا لا فرق فيه، سواء أنشئ الطلب بصيغة افعل فانتقلنا وين إلى صيغة الأمر، أو بمادة الطلب، أو بمادة الأمر، أو بغيرها بأي طريقة كانت. المهم المراد هو الطلب الإنشائي. ولو أبيت، لو أصررت على القول الثاني اللي هو شنو القول الثاني؟ أن لفظ الأمر موضوع للطلب المطلق الجامع بين الطلب الحقيقي والطلب الإنشائي، وليس مختصا بالطلب الإنشائي. هذا القول الثاني. لو أبيت إلا أن تقول بأن الوضع للجامع فنقول مع ذلك مع أن لفظ الأمر موضوع للجامع، لكن الذي ينصرف إليه الأمر هو الطلب الإنشائي. صحيح هو موضوع للجامع، ولكن حينما يأتي لفظ الأمر ينصرف إلى الطلب الإنشائي. وسبب الانصراف غلبة الاستعمال، حيث أن الأمر يستعمل عادة وغالبا في الطلب الإنشائي، ولا يستعمل إلا نادرا في الطلب الحقيقي. فحتى لو قلنا هو موضوع للأعم، لكنه حين الاستعمال وين ينصرف؟ إلى الطلب الإنشائي. فإما أن نقول موضوع للطلب الإنشائي منذ البداية وهذا رأينا، وإما أن نقول شنو؟ موضوع للجامع ولكنه حين الاستعمال ينصرف إلى الطلب الإنشائي، والنتيجة ستكون واحدة. ولو أبيت إلا عن كونه، يعني كون لفظ الأمر موضوعا للطلب، يا طلب الجامع بين الحقيقي والإنشائي، فعلى الأقل فلا أقل من كون الأمر منصرفا إلى الإنشائي
ينصرف إلى الإنشائي من لفظ الطلب عند إطلاق الأمر. أعيد التطبيق. فلا أقل من كونه كون الأمر منصرفا إلى الإنشاء منه. هي تقرأ العبارة، هذا جار المجرور تتعلق بالإنشاء. إلى الإنشاء منه يعني من الطلب، منصرفا إلى الإنشاء يعني إلى نوع الإنشاء اللي هو من أنواع الطلب عند إطلاقه إطلاق الأمر. ونفس الكلام الذي ذكرناه في لفظ الأمر نذكره في لفظ الطلب. الآن لحد الآن نتكلم عن لفظ الأمر، قولان في المسألة. الآن نأتي لفظ الطلب. طلب يطلب طلبا، موضوع للطلب الحقيقي لو موضوع للإنشاء أو للجامع؟ الجواب هو موضوع للطلب الإنشاء. وإن أبيت إلا عن وضعه للجامع فعند الاستعمال ينصرف من لفظ الطلب. وين ينصرف لفظ الطلب؟ إلى الطلب الإنشائي، كما هو الحال في لفظ الطلب أيضا كلفظ الأمر. زين، شنو سبب الانصراف؟ وذلك لكثرة الاستعمال في لفظ الأمر وفي لفظ الطلب، كثرة الاستعمال في الطلب الإنشائي. فإن أوجدت كثرة الاستعمال وضعا تعينيا فبها ونعمت، وإن لم توجد وضعا تعينيا فعلى الأقل يوجد انصراف، وهذا الانصراف كافي. هذا بلحاظ من لحد الآن، بلحاظ لفظ الأمر ولفظ الطلب. أما لفظ الإرادة فهو بالعكس تماما. حينما نسأل الإرادة علما موضوعة للإرادة الحقيقية أو للإرادة الإنشائية، لأن الإرادة أيضا نوعين: إرادة حقيقية بأي معنى؟ التي هي صفة نفسانية قائمة في النفس ولها وجود مجرد، اللي تفهمها أنت معناها مفهوم أنه يريد. هاي صفة الإرادة الداخلية النفسية، الشوق كما سيعبر عنه بعد ذلك المصنف. هذا الشوق هو الإرادة الحقيقية. أما الإرادة الإنشائية هو إبراز هذه الصفة النفسانية بالكلام، كما لو قال أريد منك أن تصلي، هاي إرادة إنشائية. الأمر في الإرادة بعكس الأمر في لفظ الأمر ولفظ الطلب، حيث قلنا في لفظ الأمر ولفظ الطلب نحن نقول بأنه موضوع للطلب الإنشائي، أو على الأقل هو منصرف إلى الطلب الإنشائي. أما في الإرادة بالعكس، ندعي أنها موضوعة للإرادة الحقيقية، وإن أبيت عن ذلك فعلى الأقل هي تنصرف إلى الإرادة الحقيقية. لذلك قال كما أن الأمر يا أمر مو لفظ الأمر، لا، المعنى اللغوي يعني اللي هو الحال والشأن، فالمفروض يشيل هذه الكلمة حتى لا يثبت المصدر. كما أن الحال في لفظ الإرادة على عكس لفظ الطلب ولفظ الأمر، إذ الواو الأفضل يشيلها تخلي إذ المنصرف عن الإرادة يا إرادة عند إطلاقها، إطلاق الإرادة، إذ المنصرف عنها عند إطلاقها، عنها يعني عن الإرادة، عند إطلاقها يعني الإرادة. ما هو المنصرف عنها؟ هو الإرادة الحقيقية. فالطلب ينصرف إلى الطلب الإنشائي، لكن الإرادة إلى الإرادة الحقيقية.
فالأمر تشوفه شنو؟ بالعكس. وهذا هو السبب الذي أدى بالبعض إلى تخيل وتوهم وجود مغايرة بين الطلب والإرادة، حينما رأوا أن لفظ الطلب ينصرف إلى طلب الإنسان والإرادة تنصرف إلى الإرادة الحقيقية، تصوروا أنه بينهما مغايرة بين الطلب وبين الإرادة، ولكن الصحيح هو شنو؟ أنه اتحاد الطلب مع الإرادة. ومن هنا يبدأ المصنف في بحث دقيق تزل فيه الأقدام عن اتحاد الطلب والإرادة، ووصل المصنف إلى نتيجة عجيبة وغريبة كما سيأتي في نهاية البحث. فيقول: في مسألة الطلب والإرادة يوجد لدينا قولان في المسألة. القول الأول ما ذهب إليه العدلية الإمامية والمعتزلة، حيث ذهبوا إلى اتحاد الطلب والإرادة. القول الثاني ما ذهب إليه الأشاعرة، حيث قالوا بالمغايرة بين الطلب والإرادة. وتبعهم، يعني تبع الأشاعرة، بعض علمائنا كالمحقق التقي اللي هو محمد تقي الأصفهاني صاحب هداية المسترشدين، وكذلك المحقق الخنساري، ويعني ينقل أن النائين قدس سره أيضا تبعهما، قالوا بالمغايرة كما قال الأشاعرة بالمغايرة. ما هي النكتة في قولهم بالمغايرة؟ السبب في قولهم بالمغايرة الذي أدى بهم إلى هذا التوهم هو أنهم لاحظوا أن الطلب ينصرف إلى الطلب الإنشائي والإرادة تنصرف إلى الإرادة الحقيقية، فتصوروا وجود مغايرة مفهومية بينهما، مع أن المغايرة ليست في المفهوم، وإنما المغايرة في كيفية لحاظ المفهوم. ولتوضيح المطلب يقول المصنف: هذا المطلب احنا شرحناه في كتابنا الآخر فوائد الأصول، ولكن لا بأس بالإعادة، ماكو بأس أن نعيد المطلب هنا، لأنها لا تخلو من الإفادة أو الفائدة. اللي ما مطلع على ذاك الكتاب هو يطلع حسه، واللي مطلع على ذاك الكتاب يتذكر المطلب. طبعا بعضهم يعلق يقول لا شو لا بأس، هذا فيه تمام البأس، لأنه أولا قتل للوقت، وثانيا شنو النتيجة الخطيرة التي سيتوصل إليها المصنف من هذا البحث، حيث سيقول في النهاية بالجبر. في نهاية هذا المطلب الأخوند الخراساني سيقول: السعيد من سعد في بطن أمه، والشقي من شقي في بطن أمه. لا اختيار ولا منزل بين، لا أمر بين الأمرين ولا اختيار تفويض، وإنما الإنسان مجبور بعد. السعيد من سعد في بطن أمه، والشقي من شقي في بطن أمه. هاي نتيجة خطيرة يعني توصل لها المصنف في نهاية البحث. المهم ستأتي إن شاء الله. المهم يقول: نحن ندعي أن الطلب والإرادة متحدان مفهوما وماهية ومصداقا خارجيا ومصداقا إنشائيا
مصداقا ذهنيا، دي كم مرتبة بها صار الاتحاد؟ هذا شنو الفرق بين المراتب؟ مو محل كلام. المهم الاتحاد في المفهوم، والاتحاد في الماهية، والاتحاد في المصداق الخارجي، والاتحاد في المصداق الإنشائي، والاتحاد في المصداق الذهني. في كل هذه المراتب يوجد اتحاد بين الطلب والإرادة. يعني شو نقول؟ مفهوم الطلب هو مفهوم الإرادة، ماهية الطلب عين ماهية الإرادة، المصداق الخارجي للطلب هو المصداق الخارجي للإرادة، المصداق الإنشائي للطلب هو المصداق الإنشائي للإرادة، والمصداق الذهني للطلب هو المصداق الذهني للإرادة. وقصدنا من الاتحاد بينهما الاتحاد في نفس الرتبة. يعني شنو في نفس الرتبة؟ يعني إذا لاحظنا الماهية اتحاد، يعني ماهية الطلب هي ماهية الإرادة. يعني إذا جينا للمصداق، المصداق الحقيقي للطلب هو مصداق حقيقي للإرادة، والمصداق الإنشائي للطلب هو مصداق إنشائي المن، يعني في نفس المرتبة، إما الحقيقة وإما الإنشاء. وليس مرادنا أن المصداق الإنشائي للطلب هو عين المصداق الحقيقي للإرادة. بعبارة أخرى، نحن نريد ادعاء الوحدة بين الطلب الإنشائي والإرادة الإنشائية، وبين الطلب الحقيقي والإرادة الحقيقية، ولا نريد أن ندعي اتحاد الطلب الإنشائي مع الإرادة الحقيقية. لو قسنا الطلب الإنشائي إلى الإرادة الإنشائية ماذا يوجد بينهما؟ الإرادة الإنشائية قوله أريد منك الصلاة، فأريد منك الصلاة هذا أيضا إنشاء للطلب، فبينهما اتحاد. أما لو لاحظنا الطلب الإنشائي اللي هو قوله شنو مثلا صل، قسناه بالنسبة لنا إلى الإرادة الحقيقية، فماذا يوجد بينهما؟ يوجد بينهما مغايرة. المغايرة بينهما أوضح من الشمس وأوضح من الأمس كما يعبر المصنف. ليش مغايرة بينهما؟ كما قلنا في بداية المطلب في النكتة الثانية أن النسبة بينهما عموم وخصوص من وجه، إذ يمكن أن يوجد لدينا طلب إنشائي ولكن لا يوجد طلب حقيقي ولا إرادة حقيقية. يعني في الأوامر الامتحانية وفي التعجيز يوجد طلب إنشائي لكن لا توجد إرادة حقيقية. إذن لا يلتبس عليكم المطلب يا من قلتم بالمغايرة. نحن لا نريد أن ندعي الاتحاد بين الطلب الإنشائي والإرادة الحقيقية حتى تقولون شنو؟ أن الذي ينصرف إليه الطلب هو الطلب الإنشائي، والذي ينصرف إليه الإرادة الحقيقية، وبينهما مغايرة. لا، الذي نريد أن ندعيه شنو؟ الاتحاد في نفس الرتبة. يعني شنو في نفس الرتبة؟ يعني اتحاد الطلب الإنشائي ويامن مع الإرادة الإنشائية، واتحاد الطلب الحقيقي مع الإرادة الحقيقية، وليس اتحاد الطلب الإنشائي مع الإرادة الحقيقية، إذ أن المغايرة بينهما واضحة كالشمس. قال اتحاد الطلب والإرادة واختلافهما، اختلاف من لفظي الطلب والإرادة في ذلك. يعني شنو في ذلك؟
في المعنى الذي ينصرف إليه، فإن الإرادة تنصرف إلى الإرادة الحقيقية، والطلب ينصرف إلى الطلب الإنشائي. اختلافهما في المعنى المنصرف إليه ألجأ بعض أصحابنا إلى الميل إلى ما ذهب إليه الأشاعرة من المغايرة بين الطلب والإرادة، خلافا لقاطبة أهل الحق من العدلية الإمامية والمعتزلة من اتحاد الطلب والإرادة. فلا بأس بصرف عنان الكلام إلى بيان ما هو الحق في المقام، وإن حققناه في بعض فوائدنا، فوائد الأصول للآخوند الخراساني، ذكرناه هناك في ذاك الكتاب، إلا أن الحوالة على ذلك الكتاب لما لم تكن عن المحذور خالية، يعني ليست خالية عن المحذور، فيها محذور، لأنك قد لا تجد ذلك الكتاب، يجوز الكتاب مو عندك حتى تطلع على المطلب. والإعادة، هاي كلمة والإعادة معطوفة على الحوالة، إلا أن الحوالة ليست خالية من المحذور، والإعادة يعني إلا أن الإعادة شنو؟ ليست بلا فائدة ولا إفادة. بعض النسخ فيها كلمة ليست، ايش تصير العبارة؟ إن الإعادة ليست بلا فائدة، يعني شنو؟ فيها فائدة. كان المناسب هو التعرض ها هنا أيضا. فاعلم أن الحق كما عليه أهله وهم العدلية ووفاقا للمعتزلة وخلافا للأشاعرة القائلين بالمغايرة، الحق هو اتحاد الطلب والإرادة. يعني شنو اتحاد الطلب والإرادة؟ يعني اتحاد في نفس المرتبة، مو في مرتبتين، في نفس المرتبة، بمعنى أن لفظيهما الطلب والإرادة موضوعان بإزاء مفهوم واحد، يعني في مرتبة المفهوم هما واحد، وما بإزاء أحدهما في الخارج يكون بإزاء الآخر. يعني شنو؟ المصداق الحقيقي لهذا هو المصداق الحقيقي لذاك. والطلب المنشأ بلفظ الطلب أو بغير لفظ الطلب عين الإرادة الإنشائية، يعني المصداق الإنشائي أيضا للطلب هو عين المصداق الإنشائي للإرادة. فبينهما اتحاد في المفهوم، وبينهما اتحاد في مرتبة المصداق الحقيقي، وبينهما اتحاد في مرتبة المصداق الإنشائي. بعد أن تكمل وبينهما اتحاد في المصداق الذهني، وبينهما اتحاد في الماهية. 5 مراتب يتحدان فيها، وبالجملة هما متحدان مفهوما وإنشاء وخارجا وذهنا وماهية. هذا هو المراد من الاتحاد، نقطة. وليس مرادنا من الاتحاد هو لا أن الطلب الإنشائي الذي هو المنصرف إليه إطلاق لفظ الطلب كما عرفت متحد مع الإرادة الحقيقية التي ينصرف إليها إطلاق الإرادة أيضا. مو هذا مقصودنا، مو مقصودنا اتحاد المعنى الذي ينصرف إليه الطلب مع المعنى الذي تنصرف إليه الإرادة، وإلا بينهما مغايرة أو لا؟ المغايرة بينهما واضحة. لذلك يقول ضرورة أن المغايرة بينهما بين الطلب الإنشائي والإرادة الحقيقية أظهر من الشمس وأبين من الأنس. لا، مو هذا مقصودنا، هذا واضح البطلان. مقصودنا الاتحاد في نفس الرتبة، هذا إنشائي وذاك إنشائي، هذا حقيقي وذاك حقيقي، وهكذا. فإذا عرفت المراد من حديث العينية والاتحاد وأنه في نفس الرتبة نأتي إلى بيان الدليل يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
يوميا ترى يعني لو واحد من الاخوان يتابع القرآن على